يعني انا دلوقتي ضميري اهو اعمل ايه؟ اعمل وفق ايه عشان اتحرك؟ انا وفق معتقداتك انت ويقينك. بمعنى ايه؟ واحد مثلا او واحد، لا احنا اختلفنا في حاجه، زي مثلا مختلفين في ايه؟ اقول لك زي مثلا مشاهده حاجه معينه، انا معتقد ان مشاهدتها غلط. والتاني شايف ان مشاهدتها غلط، دي حاجه عاديه يعني، هي مش حاجه معروفه انها حرام. انا معتقد ان هي مشاهدتها لا تصح، والتاني معتقد ان مشاهدتها تصح، مفيش مانع. ليه؟ لان هو وفق عنده ادله بتخليه يقول ان هي حلال، وانا عندي ادله بتخليني اقول لها. فكل واحد فينا المفروض يعمل ايه؟ انا مقتنع انها حرام، يبقى المفروض اعمل ايه؟ ابعد عنها. طب والتاني مقتنع انها حلال ولان عنده ادله. ليه؟ مفيش مانع ان هو يجيب منها برضه ايه؟ لان الانسان بيثبت وفق قناعاته بعد البحث. والصح عندنا بالظبط، الصح عندنا هو ما احتاج من طبعا الكلام ده في الامور الخلافيه اللي حاجات ثابته ما فيش مجال في فيش مجال في حاجات فيها مجال للخلاف، فعليه الانسان بيسلك وفق ما تبين له، وفق ضميره المفروض يبقى وفق ما تبين له انه الصواب، حتى لو الناس خالفوه في ذلك، بس هو مطلوب عليه ان هو يزداد بحث ونظر عشان يزداد عقل وقوه عشان يقدر او يبقى رجله في الاشياء صحيح، احسن ما يكون فاهم غلط كتير. فاهم واحد فاهم عنده غلط وماشي على مزاجه يقول لك والله اصل انا مقتنع. بس انت محتاج تبحث وتقرا كويس، وحتى توصل للقناعه وفق البحث والدراسه، بشوف كده التقليد او وفق النظر السريع. خلاص، دي ايه الامور الاساسيه في الدرس. بنقول كده بسرعه. عندنا الضمير والصوت الداخلي، ايه علاقته بالاراده؟ ان لو ما فيش اراده هيبقى صوت الضمير ايه؟ ما فيش ضمير هيتحول لصوت الضمير لايه؟ لامر ضمير لايه؟ اماني واحلام. يتحول لصوت الضمير لاماني واحلام، مش صوت حقيقي. من كان مرعى عزمه وهمومه روض الاماني لم يزل مهزولا. اللي دايما بيستجيب لضميره في التوقعات والاماني والاحلام، ضميره دايما هيضعف وهيفرق، مش هيزداد ولا يعمل. نقول لك الضمير بيقوى في ايه؟ لا، الضمير بيقوى بيه انك انت ايه؟ تسمع كلام طاعات يقع في ايه؟ هي صيام. انت مش سمعت كلام كل ما، ولذلك اللي كان في اول مره يعمل حاجه غلط بتبقى صعبه، لكن لما يقعد يعمل 60 غلط مثلا بتلاقي واحد يقول لك ده قتل واحد وقطعه. ايه ده قاعد يحصل ضميره مده طويله لحد ما يبقاش فيه ضمير ساعه بقى نعمل كده بالرجاله اي حاجه باي نوع دون اصلا ان هو يعمل اي ولا عن العالم، لان هو مولد الضمير خالص من كل مخالفه الضمير مهاجم. طيب قلنا الانسان ممكن معاه ضمير فاهم اي حاجه كويسه يجي بالعادات السيئه اللي يقلد فيها. ده امتى الانسان ما يقلدش بقى؟ لما يكون عنده مع الضمير ايه؟ تفكير. طب ايه اللي بيقوي التفكير؟ القراءه ومزيد من التفكير ومزيد من القراءه والبحث. طيب اخر حاجه الانسان بيسلك في الحياه الضمير يسلك وفق ايه؟ وفق معتقدات، وفق ما يعتقد بعض البحث والبحث. كيف الدرس ده كلمه هدايا. يعني ايه هدايا؟ وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. ايه هو الهباء؟ الهباء يعني الحاجه اللي تلف معاك. واصل كلمه الهباء اللي بتعرف لما تيجي تشوف خيط شمس كده داخل تلاقي فيه ايه؟ غبار رفيع كده. ساعات لو في شراع وداخل منها خيط شمس هتلاقي ايه؟ حاجات كده زي التراب الخفيف. ده التراب ده اسمه الهباء، حاجه ما ينفعش تاكل تمسكها ولا تقدر هي بس موجوده لكن ايه؟ ما تعرفش تمسكها ولا. طب مفرد هباء ايه؟ لا هباء كده هباء. الواحد عارفين هباء، الواحد بس هباء زي الكتاب والفلوس. طيب دي برضه في الدرس اللي هو كلمه يترقى يعني يترقى يرتفع.